ترى الظروف تخلي الشخص مرتاب، يصير به مثل الجنون انفعاله، ما هو جنون إلا بعد حرقة أعصاب، ومن وين ما طق الهدف ما صفاله. لا راتبه يكفي ولا الحظ به طاب، ولا تدين ضيق الدين باله. رجال تبكي دم من فقد الأحباب، ورجال تبكيها حياة الرزالة. دنيا غريبة والبشر صاروا أغراب أغراب، لأن الناس كلن بحاله. من أول الطيب ترزه بالانشاب، واليوم لا اللي يرزه رياله. وشلون أرد الناس يصبح له نياب. يا وقت ليه الظلم، وين العدالة؟ ويا صاحبي يلي بك الظن ما خاب، لا يضيق صدرك وانت راعي الشكالة. بكرة تزين وتنفتح كل الأبواب، ما فيه بدروب الرجال استحالة. مشكلتك انك رايح لشخص كذاب، ليته تعذر يوم جتها الرسالة. اقسم قسم بالله يا بعض الأقراب يا قربهم كنا على الكبد عالة. واقسم قسم بالله يا بعض الأجناب تحرجك من زود الكرم والجمالة. جنب أبو مقدر وأبو اكتب كتاب، وازهم أبو حاضر وتم سهالة.